السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد التشكيلة ديال القفاطن. القفاطن يلا خدمتهم، كلهم قفيطنات زوينين صراحة، شي حاجة زوينة بزاف. هانتوما بالنسبة لهذا البيج هذا، عفوا blanc cassé، اللون ديالو كيبان بحال الابيض ولكن هو blanc cassé. خدمته هكايا الهبطه ديالو كما كتشوفوا، هبطتها بجوج غراز وزوقتها هكايا بشوية ديال الطرز الرباطي، كنبعد بيناتهم بواحد 12 غرزه. هادشي اللي كاين. المهم نتوما الفرق يمكن لكم ديروا داكشي اللي بغيتو، يمكن لكم تلاصقوهم ولا تبعدوا شوية ولا تبعدوا بزاف على حساب. وبالنسبة للنص طوق هانتوما كما كتشوفوا الخدمة ديالو، كندير خدمت كوزة وسط كوزة، هانتوما خدمت كوزة وسط كوزة وزوقتها كاملها، زوقت القفطان كامل بالطرز الرباطي على هذا الشكل هذا. الصراحة واخا فيه شوية الخدمة ولكن النتيجة جات زوينة بزاف. وهذا الطريز ديال الجنب القفطان راه خدمته بالطرز الصغير، الطرز المغلف، الطرز ديال واحد غلفته صافي. هادشي اللي كاين. بالنسبة لدوره العنق درتها بالنص كوزة ودرت ليها هذا الطرز هذا ديال البريوه، حيت الجلابه غنخدمها بالبريوه. هذا القفطان عنده الجلابه ديالو الفوق ديالو، داكشي علاش اختاريت الطرز اللي كاين في الجلابه. ولكن بصراحة ما مولاتو ما عجبهاش هذا الطرس، يعني غنبدلو ان شاء الله، غنقطع هذا ونعاود نخدم طرس اخر. صراحة ما كيعجبنيش نقطع، وانا ما عندي ما ندير، ما نبهتنيش لهاد القضية من الاول. انا زعما بغيت ندير ليها، ما بغيتش نخرج على نفس داكشي اللي كاين في الجلابه خصو يكون في القفطان. هي قالت لي لا الضرس ما قنعهاش صغير، بغات شي حاجة كبيرة، وتخيلوا نتوما الرانده فوق هاد الضرس كبير. المهم ديما كنقول لكم هادشي راه كل واحد وذوقو، كل واحد وكيفاش كيبغي حوايجو. المهم هادشي اللي كاين. بالنسبة للكميمات راه خدمتهم نفس الشكل ديال دوره العنق، خدمت نص كوزة وزوقتهم بهاد الطريقة هادي. هاد المثلثات بالصم، خدمت بالصم الصفر، يعني الصم ما مزورش، الصم زوين حقيقي. صافي هادشي اللي كاين في هاد القفطان. تقريبا راه شاركت معكم كلشي. قولوا لي اراء ديالكم كيفاش جاكم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم كما العادة. انا غنخليكم تشوفوه مزيان. هانتوما بالنسبة لهذا قفطان ثاني، خدمته حتى هو هاد الهبطه صراحة خدمتها بثلاثة الغراز وزوقتها بهذا الشكل هذا، حيت الزواقه الفوقانيه فيها هذا الشكل حتى الهبطه اضطريت ندير نفس الزواقه باش تيجي متناسق، تجي الهبطه متناسقه مع نص طوق. وهانتوما خدمت بالكوزه عادية وزوقتها بالبريد على طريقه العش. صافي الوسط ديال الوريده درت فيها ديك العقيقة، والجناب زوقتهم بداك الطرز هكايا على هذا الشكل كما قلت لكم بحال اللي في الهبطه. صافي كندير وحده لهاد الجهة وحده للجهة الاخرى باش يجي متناسق. وبالنسبة للجنب ديال القفطان حتى هو درتو بداك الطريز الصغير مغلف، صراحة كيجي زوين في الخدمة وما كيتجمعش من بعد، كيبقى هكاك. حسن ما ديروا الطريز بوحدو ضروري تغلفوه باش يبقى لكم هكا. وبالنسبة لدوره العنق خدمتها بنص كوزة، والضرس درتو بالقرنفله، مولاتو هي اللي اختارت الضرس. هانتوما درتها بالقنورفله، خدمت بالصم وبالحرير. صافي هادشي اللي كاين في القفطان، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. سمحوا لي على الازعاج. هانتوما كيجي القفطان غزال كيحمق، قفطان جوهرة 100% مغربي. الزواق ديالو جا زوين صراحة. هانتوما وداك الصم عطاه واحد الجمالية اخرى. بالنسبة للملاقيه راه لقيت الملاقيه عادية. وها هو القفطان الثالث يا البنات، الفتيحه ديالو ها صغيرة خدمتها بالطرس المغلف. وبالنسبة للهبطه ديال القفطان خدمته بجوج غرزات، حتى هو خدمته كيطرستو بالطرز الرباطي، وفرقت بيناتهم بواحد العقيقة ديال المهرس، العقيق المهرس حيت كاين في الخدمة الفوق. هانتوما المهم داكشي اللي كيكون في باش كتخدموا الفوق نص طوق كتحاولوا تطبقوه في الهبطه باش تجيكم الخدمة متناسقه. ماشي مثلا نخدم هاد الخدمة راه كاينه الفوق ونمشي نخدم الهبطه بالثلاثيه ولا شي حاجة، راه هادشي لا علاقة. كاينه الخدمة simple، راه خدمت خدمة simple وزوقتها بالرباطي ودخلت شوية رشيت بالعقيق كما في نص طوق. بالنسبة لنص طوق هو هذا، خدمت الكوزه بالعقيق المهرس وزوقت بالجناب ديال الكوزه بالطرز الرباطي نصف مثلثة. وبالنسبة لديك الزواقه اللي الوسط راه داك الطرز التركي، ودرت عقيقة وسط منه. صافي هادشي اللي كاين، طلعته كامل بنفس الطريقة. وكنفرق هذيك الكوزه بواحد الزواقه كما كتشوفوا على شكل مضروبة، شكل في، باش تجي الخدمة زوينة ومتناسقه. وهاد القفطان جا simple زوين يا البنات، ما مشارجيش، ما فيهش قوة الزواق. ايوا صافي حتى هاد القفطان مولات وما عجبتهاش ديك الوريده الصفراء اللي الوسط، حيدتها وخدمتها بالطرز الرباطي بواحد المثلثة. دابا نشارك معكم ان شاء الله. بالنسبة لدوره العنق هكايا خدمته بنفس الخدمة اللي في نص طوق صغيرة، والضرس الضرس ديال التاج هانتوما كما كتلاحظوا. الكميمات حتى هما خدمتهم بنفس الخدمة اللي في دوره العنق، والضرس نفس الضرس ديال التاج. القفطان جا على هذا الشكل، جا كيحمق زوين بزاف. وفي الصراحة الواقع حسن بزاف، داك الموف راه داك الموف زوين. الكاميرا ما عطاتوش حقه بصراحة، وكاع القفاط اللي دازو راه التصوير ماشي تالهي، ما عطاتهمش التصوير حقهم. المهم هادشي اللي كاين في هاد الخدمة ديال هاد القفطان. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وقولوا لي راي ديالكم كي جاكم. بالنسبة لهذه جلابه هكايا الثوب ديال الكريب، خدمته هكا بهاد الخدمة هادي، خدمة simple وال gourmette. كنخدم شوية gourmette وشوية simple، وفي الاخر داك ال simple زوقته هكايا بهاد الطرز الرباطي على هاد الشكل. وبالنسبة للطرز درس البريوه، الطرز مغلف. هانتوما جات جلابه زوينة صراحة، خفيفة والخدمة ما مشارجياش، يعني الخدمة ديالها زوينة بزاف. هانتوما الطريس جا زوين، طرس مغلف ديال جوج. وبالنسبة للملاقيه درت الملاقيه العادية. هانتوما الجلابه.